Bonjour tout le monde, comment allez-vous? Avec vous Madame رانيا حميدة. في الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم سوا عن منهج أليكس إيزوي 3، المنهج للترم التاني إن شاء الله. هنتكلم في يونيتي 7 الوحدة السابعة. أنا كنت شرحت يونيتي 6 وموجودة، والناس طلبت مني الوحدة السابعة والوحدة الثامنة، فإن شاء الله هنشتغل سوا الوحدة السابعة، وبإذن الله أكمل لكم باقي الوحدات. بس من فضلكم سبسكرايب للقناة ولايك وشير للفيديو وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم الفيديو أول ما يتحمل إن شاء الله للوحدة الثامنة. عندنا يونيتي 7 الوحدة السابعة، ده تقريبا منهج لسنة 6 ابتدائي، بيدرسوا 6 ابتدائي أو 3 ابتدائي اللي بياخدوه من أولى. فده يونيتي 7 الوحدة السابعة بعنوان de quoi as-tu peur. de quoi as-tu peur. قبل ما اتكلم معاكم عندنا حاجة اسمها avoir بمعنى يمتلك، ده فيرب اسمه avoir، فيرب اسمه avoir. طيب تصريف لفيرب avoir ايه؟ تصريف لفيرب avoir بمعنى يمتلك j'ai يعني أنا أمتلك أو أنا عندي، tu y as، il و elle a، nous يعني نحن نمتلك nous avons، vous avez، il avec S و elle avec S ou NT، ils ont elles ont. طيب le verbe avoir بمعنى يمتلك j'ai، tu as، il a، elle a، nous avons، vous avez، ils ont elles ont. ده كده le verbe avoir بمعنى يمتلك. أنا كتبت تصريفه عشان هقول لكم عندنا حاجة اسمها avoir peur de، ده expression موجود معايا في الوحدة اسمه avoir peur بمعنى خائف أو لديه خوف. أنا خايفة من كذا وهنتكلم عنها، فلازم أبقى عارف أنا خائف يبقى je peur، يبقى أنا لازم هصرف لفيرب avoir مع الضمير اللي أنا هقول عليه tu as peur. يبقى كلمة peur دي كلمة ثابتة معايا بمعنى خائف، بس هو تعبير على بعضه expression على بعضه كده بمعنى avoir peur، avoir peur. طيب نشوف تاني الوحدة بتاعتنا بتقول de quoi من ماذا، من ايه يعني de quoi معناها من ايه. انت عندك خوف او فوبيا، احنا في ناس بيبقى عندها فوبيا من الحيوانات، فوبيا من الاماكن العالية، من الاماكن المغلقة، فهنا بيقول له انت عندك فوبيا من ايه. ها de quoi as-tu peur. tu اللي هي tu يا المفروض اللي هو الفيرب avoir متصرف مع tu، بس جاية في الأول عشان ده سؤال. في السؤال بجيب أداة الاستفهام، بعد كده الفيرب، بعد كده السوجي اللي هو الفاعل، بعد كده الكومبليمون المفعول. فهي de quoi as-tu peur. لما هاجي أجاوب هعمل مقص، يعني أجيب السوجي الأول بعد كده الفيرب. طبعا بتسأل بتو هجاوب بأنا، بتسأل بأنت هجاوب بأنا، هتكون je. يبقى j'ai le verbe avoir من tu as تبقى j'ai peur، وأقول أنا خايف من إيه، فأنا هتكلم فيها. هنا عندي الحاجات اللي تخوف. un fantôme، fantôme بمعنى جنية، un fantôme، un fantôme، un dragon، dragon اللي هو تنين، un dragon، un dragon، un pirate، pirate اللي هو القرصان، الناس اللي بيبقوا في البحر ويستولوا على السفن، يعني ناس مش كويسين. un pirate، un pirate، un monstre، monstre بمعنى وحش، un monstre، un vampire، vampire اللي هو مصاص الدماء، un robot، un robot اللي هو الإنسان الآلي، une araignée اللي هي العنكبوت، araignée، une araignée، une araignée اللي هو العنكبوت، une sorcière، une sorcière اللي هي الساحرة، une sorcière، une mouche، une mouche اللي هي الذبابة، une mouche، une momie، une momie اللي هي الموميا. عايزة أقول لكم كمان إن إحنا عندنا un وعندنا une.
اي ان واي اون دي ادوات نكره، الان للماسكولين والأون للفيمينا. يبقى لما اشوف ان مع كلمه هعرف ان الكلمه دي ماسكولين، اشوفها مع كلمه اعرف الأون، اعرف ان الكلمه دي فيمينا. تمام. يبقى un fantôme, un dragon, un pirate, un monstre, un vampire, un robot, une araignée, une sorcière, une mouche, une momie. une momie. طيب هنشوف ليه احنا بنخاف منهم. de quoi as-tu peur؟ فانا لازم قلت ان انا لما هسأل ب as-tu هجاوب بجي، لما يسألني بتو انت بجاوب بجي انا، وبصرف لفيرب avoir هنا مصرفها مع tu، فلما اقلب لجي يبقى اختار ايه مع جي. بخاف من ايه بقى؟ من الحاجات اللي احنا قلناها فوق. اسك tu as peur des مش بتخاف من الذباب، des araignées من العنكبوت، pourquoi بتخاف من ده ولا من ده؟ ليه؟ تمام. خليني اترجم لكم الاسئله بس وبعدين مش هقول الاجابه دلوقتي. Est-ce que tu as peur des loups des serpents؟ يعني انت بتخاف من لو من الذئاب ولا من الثعابين؟ Est-ce que tu as هل اسك بمعنى هل انت تخاف من des loups من الذئاب ولا من des serpents بمعنى ثعابين؟ pourquoi لماذا؟ Est-ce que tu as peur des monstres بتخاف من الوحوش ولا des pirates اللي هم القراصنة؟ pourquoi ليه؟ et toi في الآخر خالص لما أنا هعرف الأسئلة أو الإجابات بيسألني أنا بقى et toi وإنت de quoi as-tu peur؟ من أي حاجة بتخاف من إيه؟ فهيقول moi je peur des fantômes دي فامبير واقول اسبابي. طيب انا قبل ما اقول معاكم الاجابات لازم نعرف الصفات اللي مستخدمها معناها ايه. هقول لكم معنى الصفات والفيمينا منها. يعني ايه؟ يعني الصفة ممكن تكون ماسكولين، دي للحاجة الماسكولين اللي هي باخدة الارتيكل ان، في منها فيمينا اللي هي مع الحاجة المؤنثة. طيب عندنا ليه بمعنى قبيح، لد ليه لد يبقى الفيمينا ان انا بضيف الاو. يبقى القاعدة العامة ان انا بضيف او لما باجي انس في كلمات شكلها بيتغير هنشوفها سوا. dégoûtant dégoûtante dégoûtante من معناها كده اللي هي حاجة مقززة، حاجة يعني سوري في الكلمة حاجة مقرفة. dégoûtante méchante يعني شريرة. petit صغير، petite صغيرة. grand كبير، grande كبيرة. poli من الأدب، poli content سعيد، contente سعيدة. fâché آخرها e عليها أكسون، أضفت لها في الفيمينا. fâché بمعنى غاضب، غاضبة. fatigueux بمعنى متعب، متعبة. fatigueux. beau بمعنى جميل، belle بمعنى جميلة. triste حزين، triste هي. propre بمعنى نظيف، propre هي. يبقى أنا عندي صفات أحفظها كده، إن القاعدة العامة إن أنا بقى بضيف للكلمات اللي أنا عشان أنسها. إيه بس اللي شكله اتغير معايا؟ بقت بل وبروبر اللي آخره زي تريست وبروبر بيفضل زي ما هو. يبقى القاعدة العامة بضيف على فانجمو في نهاية الكلمة، اللي آخرها بتبقى كما هي، وفي كلمات شكلها بيتغير زي بل. طيب عندي حاجات كمان من الماسكولين في الأسماء بقى، لنو الأسماء دي كنا احنا بنتكلم عن الأدجكتيف، الصفات هنا بتكلم عن لنو الأسماء. يعني مثلا بابا يبقى مؤنثها ماما، أخويا أختي، تمام، ولد بنت. ففي كلمات
بيبقى ليها كلمات تانية، يعني مثلا père أب، mère أم، père الفيمينا بتاعها mère، oncle اللي هو العم أو الخال، tante العمة أو الخالة، fils بمعنى ابن، fille بمعنى بنت، fils fille، garçon بمعنى ولد، fille بمعنى بنت، fille بمعنى بنت، frère بمعنى أخ، sœur بمعنى أخت، frère sœur، papa maman بابا وماما، copain copine copine، ami أضفت لها صديق صديقة، cousine اللي هو ابن العم أو ابن الخال، بنت العم أو بنت الخال، père mère oncle tante fils fille garçon fille ولد بنت، frère sœur papa maman copain copine ami cousin cousine. دي كده المؤنث من الأسماء. عندي كمان مؤنث، حاجات مؤنثة، يعني عندي الأدوات المعرفة اللي هي لو، مؤنثها لا دي كده زي الألف واللام في العربي، لو لا. الان دي الأداة النكرة، ان مؤنثها اون. عندي الضمير il بمعنى هو، مؤنثها ال بمعنى هي. عندي الضمير il avec s بمعنى هم للجمع، جمع مؤنثها ال avec s بمعنى هن للجمع. mon وطون وصون دي صفات ملكية، mon وطون وصون دي صفات ملكية، يعني mon دي مثلا زي ماي، تمام، دي صفات ملكية، دي لما اقول الحاجة بتاعتي انا، دي بتاعتك انت، دي بتاعته هو. مؤنثهم المو ما، والطون تا، والصون سا. دي كده انا بحفظهم عشان لما يقول لي مي لي فراز سويفونت او فيمينين، يعني انس الجملة دي. بيقول بابا اي غران، نحل كده بابا اي غران، فممكن اقول بقى ايه مامون، احنا اخدنا بابون اللي هي بابا مؤنثها مامون، معلش على الخط، ايه هتكون ايه زي ما هي، جران هتكون جراند، لازم أأنس الصفة وأنس الاسم، يبقى مامون ايه جراند. طيب مون اونكل ايه جونتي، طيب جونتي دي الفيمينا بتاعها اهي، جونتي جونتي، عملت ايه، ضعفت ال وحطيت لها ميشون ميشونت، جونتي يعني لطيف، جونتي يعني لطيفة، ميشون بمعنى شرير، ميشونت شريرة. طيب ده كده الكلمات وعكسها، بس انا كنت عايزة اعرف الاول مؤنث جونتي اعرفها معاكم، يبقى جونتي. يبقى مون اونكل هقول بقى ايه، المو هاخدها ما الأونكل كان الفيمينا بتاعها أونكل كانت طونت، يبقى ما طونت مالها ايه جونتي، هنزل ايه عادي، جونتي هعمل كده جونتي، هضاعف ال واضيف ال يبقى ما طونت ايه جونتي. يبقى انا بأنس كل حاجة تنفع تتأنس، أأنس الاسم وأنس الصفة. إلي بولي هو يكون مؤدب، إلي بولي، إل هتكون مؤنثها ال، وهنزل الفيرب عادي مبيكونش فيه مشكلة، بولي هضيف لها ال في الفيمينا. مون كوزين هتكون ما، لان احنا اتفقنا ان مو هتكون ما، كوزين هتكون كوزين. ايه تريست هتكون زي ما هي، لان تريست اصلا مؤنثها زي ما هي كده تريست. طيب عندي كمان لو غران بير اي غران، يبقى هتكون لا بقى لا، غران هتكون زي ما هي غران مش بأنسها. مير يعني الجدة، يبقى انا هغير بس بير بمير. ايه جراند يبقى انا هغير كمان الصفة هتكون جراند اخرها ده بالنسبة للفيمينا، بغير كل حاجة للفيمينا. انا اخدت الماسكولين والفيمينا منهم، ومن الصفات كمان قدامي اهي، ومن الاسماء، يبقى انا احفظ واغير، لقيت ماسكولين احط الفيمينا اللي يناسبه. طيب عندي كمان الكلمة وعكسها، جونتي بمعنى لطيف، عكسها أو جميل يعني ميشون شرير، جونتي ميشونت، بو
ليه حاجة حد جميل، حد قبيح. بو ليه. بل لاد ده الفيمينا بتاعها بقى. بل بمعنى جميلة، لاد بمعنى قبيحة. سور سو على تحت. سور بمعنى على، سو بمعنى تحت. طيب عايز الكونترير من كريم اي ميشون مي ليلى ايه، يعني كريم شرير مي ليلى ايه. هختار طبعا الفيمينا من ميشون، العكس بتاعها جونتي. هختار جونتي عشان دي ليلى فيمينا، يبقى نختار الصفة الفيمينا. لو شيان اي بو، الكلب جميل. مي لو مونستر ايه، ها لو مونستر، يبقى انا هختار العكس المذكر. العكس عكس جميل اهي، عندي منها الماسكولا والفيمينا، فانا هاخد منها الماسكولا اللي هو لي. طيب لو ليفر est sur la table mais le cartable est، يعني بيقول لي ان الكتاب على الطبل، على الترابيزه، ولكن الكارتابل اللي هي الشنطه تحت الطبل، هتكون سو لا طبل، تحت الترابيزه. ماجد ايه بيتي صغير، مي سون فرير ايه جراند يعني كبير. باردون جران بمعنى كبير، مش الفيمينا هي الماسكولا، لان هو سون فرير بمعنى اخوه، فهتكون جران بمعنى كبير. طيب يبقى انا كده عرفت الصفات، اقدر اروح تاني للاجابات وانا فاهم. بيقول له كنت بتخاف، اسكو tu as peur de مش des araignées، يعني بتخاف من الذباب ولا من العناكب. فقال له وي. اسك طبعا لازم اجاوب عنها يا اما وي يا اما نو. اسك بمعنى هل، يبقى لازم اقول نعم. j'ai peur des مش، انا بخاف من المش. car elles sont dégoûtantes، هو بيقرف منهم فبيقول car، عشان هما المش دي جمع مؤنث، فاختار elles avec s sont dégoûtantes. est-ce que tu as peur des loups، قلنا من الذئاب. des serpents من الثعابين. ليه؟ فقال له وي j'ai peur des loups، بخاف من الذئاب، عشان car ils sont méchants، عشان هما شريرين. est-ce que tu as peur des monstres des pirates، انا بخاف من المناصخ. ليه؟ عشان السون ليه، شايفهم ان هم بيبقوا يعني جمع قبيح. et toi قال له moi je peur des fantômes des vampires، انا بخاف من الجن او من الفامبير، عشان اقول بقى ميشونت مثلا ان هم شريرين. فانا احفظ الصفات واقدر اجاوب هنا بخاف ليه، عشان هم صفاتهم ليه قبيح، ميشون شرير. تمام. واحفظ الفيمينا والماسكولين، وكده تكون الانيتي انتهت. انتظروني ان شاء الله في انيتي 8. ميرسي.